السلام عليكم خوتي خواتاتي، اموركم مزيان؟ المهمات كلشي مزيان. اليوم غادي نقدم لكم كيكة بال force والسميده الرقيقة وهذا هو عصير البرتقال او مناضه او نكتاري، المهم اللي موجود عندكم. غادي ناخذ كاس سنيده، قريصه د الملح هانتوما شفتوها، كاس نتاع force، كاس تاع السميده الرقيقة اللي كنديروا بها البغرير، كاس لا ربع نتاع الزيت، 3 الخمارات حمرين، وحده vanille، وحده flan. هذا درك نقول لكم شنو غادي ندير به. حبيت القشرة نتاع الليمون تاع الحامض. عندي هنا ها هما 2 بيضات، وهذه المناضه غادي ناخذ منها نص كاس غادي نسقيو بها الكيكه، نص كاس غادي نسقيو بها الكيكه، والكاس الاخر غادي نديره مع ال flan، كاس عصير تاع غادي نديرو مع هاد ال flan، نديرو في الكاسرونه، وغادي نديره يغلى مع واحد المعلقة صغيرة نتاع سنيده، وحتى هو غادي يكون للتزيين. وهانتوما معايا دابا البيض غادي نديرو كاس تاع مولينكس، غادي ناخذ كاس تاع سنيده ها هو كاس تاع سنيده، غتعبروا بالكاس تاع العنبه. انا غادي نضربهم وهانتوما معايا. ها هو دابا فاش طحناه ها هو تقريبا ولا ابيض. غادي نبقاو نضيفو الزيت شوي بشوي بحال هكا. صافي، وغادي ناخدو غادي نديرو في البانيو، وغادي نضيف ديك الساعة force ونزيد السميده الرقيقة، وهانتوما معايا. ها هو عندي كاس تاع الحليب، ها هو عندي كاس تاع الحليب، ها هو درت نيدو، اللي عنده الكاس السائل يديرو. ها هو غادي نضيفو حتى هو للخليط، ونبدا ديك الساعة هاني فاش ضفت كاس تاع الحليب، انا ضربت عليه مولينكس. غادي نزيد عاوتاني قشرة نتاع الليمون، قشرة نتاع الليمون او البرتقال الحامض او البرتقال اللي عندك ديريها. غادي نضربها حتى هي، ومن بعد غادي نديرو في بانيو. ها هي غادي نضيف وحده فاني حتى هي نضربها هنا. بسم الله. ها هي صافي، غادي نضربها حتى هي. ها هو فاش طحنتها، راني درتها هنا في البانيو. هكا صافي، كنهبطو كاع داك الخليط بحال هكا. غادي نضيفو الخليط هاد كاس تاع force، ونبداو نخلطو. هكا. بسم الله. غادي نضيف كاس تاع السميده الرقيقة، غادي نضيف 3 الخمارات حمرين، جوج، 3. صافي نبداو نخلطو بحال هكا. هاني خديت مول، ها هو دهنته بالزبده ورشيته بالسميده الرقيقة. ها هو الخليط غادي نفرغوه هنايا. بسم الله. جربوها ان شاء الله، ما غاديش تندموها عليها، تعجبكم. صافي غادي نشدوها وغادي ندخلوها للفرن، غادي طيب بحالها بحال الكيك تقريبا 35 دقيقة. صافي ندخلوها للفرن طيب، ومن بعد غادي نوريكم التزيين ديالها. ها هي دابا فاش تحمرت، هاني غادي ناخذ نص كاس يا اما عصير برتقال يا اما نكتاري يا اما مونادا. صافي وغادي نخويوها وهي سخونة عليها هكا. صافي غادي نخليوها بحال هكا، وغادي ناخذ عاوتاني الفلون وغادي نوريكم الطريقة ديالو. احنا دابا غادي نديرو غادي ناخذ كاسرونه باش نزينو سميتو الكيكه. غادي نديرو هاد المقادير، كاين معلقه صغيرة تاع سنيده، ها هي معلقه صغيرة تاع سنيده. غادي نديرو واحد الكاس نتاع نكتاري او عصير البرتقال او دانون هكا، ها هو. غادي ناخذ واحد ال sachet نتاع ال flan تاع vanille، ها هو. غادي نخلطوها. غادي نديروه فوق النار، غنديروه فوق النار حتى يغلي، وهانتوما معايا. ها هو درتو فوق البوطه، غادي نخليه حتى يغلى، ومن بعد غادي نوريكم التزيين. ها هو فاش غلى هذاك العصير تاع البرتقال، ها هو فاش غلى عصير البرتقال مع ال flan. غادي نسقيو به دابا الكيكه ديالنا. نديرو المعلقة بحال هكا ونبداو نخويو. على الكيكه ديالنا، نسقيوها كاملة. صافي، وغادي ندخلوها للثلاجه ونخليوها تبرد، ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالها. ها هي دابا فاش دخلناها للثلاجه بردت، غادي نزينوها. غادي ناخذ شوية د الكوك بحال هكا، الكوك ها هو، كل واحد يزين باش ما بغا، ولا رقائق اللوز effilé، vermicelle الملونة، ولا الاسود، vermicelle الاسود. هتجي بحال البسبوسه، هتجي زوين. في السميده غادي ديروا 2 كيسان تاع السميده الرقيقة، 2 كيسان تاع السميده الرقيقة، وكاس نتاع force، وكاس نتاع سنيده، وكاس نتاع الزيت، وكاس تاع الحليب، وجوج بيضات كبار ولا 3 صغار، و3 نتاع الخمارات حمرين، وواحد ال vanille، والقشره نتاع الليمون، 2 كيسان نتاع السميده الرقيقة. انا غلطت، ما درت كاس نتاع السميده الرقيقة، هو لا، خاص نديرو 2 كيسان. غادي ناخذ vermicelle الشكلاط هذا، صافي، وكنزين به بحال هكا. بغيتو ديروا ديك الملونة ديروها هانتوما.